السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم خوتي خواتاتي. اليوم غادي نبين لكم هاد الساس هذا دابا اللي كتشوفوا دابا، هاد الساس هذا بانه هنايا كانت واحد المدرسة كانوا كيقراو فيها الناس، وهاد المدرسة هادي دابا شوف كي ولات كاملة، ولات مهجورة، ولاو فيها، شوف شو كي ولات دابا. دابا الاخوان حنايا متجهين نمشيو لجامع الكتبية. نمشيو دابا لجامع الكتبية، الجامع أكبر جامع في مراكش. اخوتي كاين البرد، شوفوا شوفوا اش كاين. واش الشتا كتصب صاحبي والبرد. وهنا ولاو دايرين فيه كاع عرض، هاد البلاصة هنايا دايرين فيها عرض. بسم الله. دابا اخواني انا غدا غادي نمشي نجيب النتيجة تاعي تاع المدرسة، والله الا ما عرفتش نقول لماما زعما، ولكن انا مخلوع بزاف، ما عرفتش غادي ننجح في الدورة الاولى ولا ما غاديش ننجح. ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله، ان شاء الله. انا خوتي وصلنا لاكبر جامع في مراكش، جامع الكتبية، جامع. هذا هو أقدم جامع في المغرب، الله أعلم. قال لك هذا أقدم جامع في المغرب كامل، أقدم جامع في مراكش. الله ما لا تفهم لا تبدا. هاكا تفهمتي. الله يعطيك اخويا رضاك الوالدين، شكرا اخويا. خويا خاطر انا بعدا هاد واش انا بعدا هداك واحد المهم.